مرحبا، معكم الشامي. And he's officially amazing. اليوم اسم الشامي دخل العالمية. جملتك بتحكي كتير. اليوم الشامي دخل العالمية، ما بعرف شو في شي بيوصف هذا الشي اللي انت عم بتقوله، لانه هو لطالما كان حلمي اقدر امثل حالي ومثل كتير ناس بحبهم. فاقد الشيء يعطيه. الشيء اللي يمكن فكرت انه فقدته كل حياتي انا وصغير، حسيتني افتقدت الحب، كتير اشياء فقدتها انا وصغير. قررت انه اي حدا بدي اقابله حتى لو ما بعرفه اقول له حب وحنان. بحب الموسيقى من انا وصغير. كانت اللحظة الفارقة هو موت اخي عمر الله يرحمه، لحد ما قررت اني اكتب ولحن اول غنية واتعلم اصنع الموسيقى بالبيت، وبلشت وبعدنا هالقد الموضوع. كيف بدفع حالي لحتى استمر؟ لما بعرف انه انا عم بعمل شيء كتير منيح، مش بس لإلي، لكتير ناس، ولما اشوف وين كنت وين صرت خلال هذا الوقت والاجتهاد اللي عملته وين نقلني، فبعرف انه انا على الطريق الصح. وهذا الشيء بيعطيني خوف من اني اوقف، لانه انا لا بدي اكون دائما منيح انا والناس اللي بحبهم هيك. والانسان ما في فخر اكثر من كونه بيقدر يمثل بلده وبيحطه على خريطة العالم. وما تفكروا انه نحن ولا بنص الطريق، نحن على قد ببدايته. يمكن كانت البداية شوي هيك حلوة كتير وفيها صخب، بس الطريق هاد بعده كتير طويل وحنصنع فيها كتير اشياء حلوة. بتعرف، عم فكر اذا في اهديها لحدا، بس ابدا ممكن اهديها لعمر الله يرحمه، لانه هو اللي خلاني اندفع اول مرة لاصنع موسيقى.